السلام عليكم خوتي. اليوم ان شاء الله راني حنديرو فيديو على مونبالاج تاع لا ار تي اكس 2060 راح نحوها من كرتونتها ونزيدو نقراو على لي كاركتيرستيك تاعها. دونك نبداو بسم الله. هذه قبل لا كانت سي لا جي فورس ار تي اكس 2060 6 جيجا بايت من طرف انفيديا، المصنع هو ازوس. دونك نبداو بسم الله. عندنا لو بريمي كارطون داخلو ان اوتر كارطون. فوالا دونك هذا لو كارطون الاول اهو. هذه الانترفاس اريير نتاعها فيها دي كاركتيرستيك على لا كارت غرافيك اللي راح نعاودو نحكو عليهم بعد ان شاء الله. دونك عندنا لو كارطون برومي كارطون فوالا ما فيه والو. فوالا لو بروميي كارطون نفتحوه عندنا نوتر كارطون يتنحى كوتي، ومن بعد عندنا لا كارت غرافيك تاعنا. هذه هي لا كارت غرافيك لا ار تي اكس 2060 6 جيجا بايت دو ازوس. دونك نفتحوها كومبلي نطلعوها. عندنا هنايا راهم دايرين لنا ان باكينغ ستيب، صافي كيفاه تفتح المونبالاج تاعك، وهذه راهم دايرين لك هنايا باكينغ ستيب، صافي كيفاه تعاود ترجعها لو كارطون تاعها. قبل ما نفتحوها راح نزيدو نشوفو واش كاين داخل لو كارطون. عندنا سبيد سيت اب، صافي دير مانيوال ديوتيليزاسيون ولا دانستالاسيون، يوريك كيفاه تنستاليها في البيسي تاعك بليزيور لونغ. وعندنا سي دي تاع لو درايفر، دونك فيه لو درايفر مع دوطخ اوتيليتير تحتاجهم باه تبوستي لا فريكونس تاع كارت غرافيك تاعك اكسيتيرا. دونك لا كارت غرافيك باه تفتحها لازم تربط هادو لي دو كوتي هكا هكا، وي تقبضها من تحت من هنايا. عندك هادو لي دو كارت من هنايا باه تفتح خمس هكذا. بسم الله. اي فوالا طلعهم شويه للفوق وتجبد لا كارت غرافيك تخرجها وبس. دونك يبقى لك لو كارطون لازم تحافظ عليه. بوتيتر او فيتور تقدر تعاود تبيعها بلو كارطون تاعها ولا تبدلها، ولا بالك تصير فيها بروبليم وهذه حاجه رار بالك 1% باه تصرا، مي هذه دنيا. دونك عندنا لا كارت غرافيك تاعنا، هذا الكارطون بور لا بروتيكسيون. هاي لا كارت غرافيك فيها اون بروتيكسيون ماشي كيما لي كارت غرافيك اللي كانوا يجوا من قبل. دوك لا كارت غرافيك ولاو يبروتيجيوها باه ما تقيسش ليتان اللي راه لتحتها ولا تقيس كسيلكوي ولا كش ما دير بروبليم. عندنا فيها هنايا ان اليمونطاسيون لا كونيكتور تاع الاليمونطاسيون دوي كونيكتور هنايا. عندنا ثاني دو فونتيلو رادياسيون دو فونتيلو كما راكم تشوفوا فيها هنايا. دونك نحكيو ثاني على لي بور اللي فيها. عندنا برومي بور هذا دي في لا بريبار يعرفوه. دونك بور لافيشاج عندنا بور دي في. عندنا بور هذا لو دي بي، دونك ان بور بور لي زيكرون تاع ماكينتوش. عندنا ثاني نوتر بور اللي هو HDMI. دونك دونك عندنا الديسبلاي بور هنايا
كاين الديفيي هذا. عندنا ثاني نوتر بور هنايا، هذا HDMI. عندنا un autre port HDMI، ça veut dire 2 ports HDMI. وعندنا le port USB plutôt USB type C. voilà هكا باه نشوفو كامل واش كاين. انا دي بي 2 HDMI دي بي، واحد من هادوما يقدر يكون لو بور USB type C ولا نعيطولو ثاني ديفيي ديال. دونك نعاودو نبداو دي كونيكتور هنايا. عندنا هنايا البور PCI Express، هو لو بور اللي به لا كارت جرافيك، يعني تكونيكتي مع لا كارت جرافيك. دونك هكا نكونو كملنا نحينا لا كارت جرافيك تاعنا من لومبالاج تاعها. نحكيو عليها شويه. دونك لا كارت جرافيك تاعنا سيتي قلنا جيفورس RTX 2060، فيها l'architecture NVIDIA Turing، l'NVIDIA plutôt Turing عفوا. la technologie NVIDIA Turing هي تكنولوجيا جديدة دخلت لي كارت جرافيك RTX ماشي GTX. و لا ديفيرونس بيناتهم سي كو لا تكنولوجيا هذيا فيها يعني ce qu'on appelle le ray tracing. le ray tracing ويعطي رياليتي كبيرة في لي جو، ça veut dire يعكس الصورة الحقيقية للواقع. دونك نهار اللي نونسيو ان جو في الالترا مع لا RTX 2060 راح نشوفوا لي ديتاي، راح نشوفوا الظلال، راح نشوفوا الانعكاسات نتاع الاجسام على لي بلاتفورم ميتاليك. باغ خاطر كاين دي جو كنا نونسيهم ما نشوفوش لو ريفلي. تا باغ تجي توقف قدام مين فواتور ميتاليك ما تشوفش لو ريفلي، تشوف الظل خفيف هكا واقف. دونك لا تكنولوجي هذه اللي قلنا لو راي تراسينغ يتون تكنولوجي تسمح لك باه تقدر تشوف لا رياليتي وتشوف الانعكاس وتشوف الاضواء على حقيقتها اكسترا. دونك سو كي كونسيرن لي جي بي يو تاعها قلنا سي لا تكنولوجي تاع انفيديا تيورينغ، اون تكنولوجي جديده plus puissante avec 6 fois ou la plus puissante 6 fois à la GTX ou les séries précédentes, ça veut dire 1050, 1060, 1070, 6 fois plus rapide, plus performant. فيما يخص يعني لو كور تاعها فيه انفيديا كيودا 1920. دونك عندنا ثاني سو كي كونسيرن لو جيجا راي، ça veut dire هذه وحده جديده ولا نقدر نقول عليها معامل جديد لقياس الصوره، دقه الصوره والاضاءه في لي كارت جرافيك تاع انفيديا من تيب RTX. تقدر توصل ل 5 جيجا راي بار سكوند. لو راي هو هذا هي الوحده الجديده ولا هذا هو العنصر الجديد راح يقيسوا به ويتقاس بالجيجا ثاني. دونك يوصل 5 جيجا بار سكوند. لا فريكونس دو باس تاعها سي 1365 ميجا هرتز، وتقدر تتبوستا بلوفر كلوكينغ اكسيتيرا باه تلحق حتى 1680 ميجا هرتز. دونك هذا فيما يخص لو جي بي يو تاعها. نحكو على لا ميموار.
لا ميموار فيها تقدر دير اون ترانسميسيون دو 14 جيجا بايت بار سكوند، ولا ميموار تاعها ستوندار في هذه لا سيري سي 16 جيجا بايت جي دي دي ار 6. لا نوفيل تكنولوجي ثاني بور لا دي دي ار اللي هي لا دي دي ار 6 هذه تكنولوجي خرجت في لا سيري ار تي اكس 2060 ولا 2080 اكسيتيرا، تخدم بلا دي دي ار 6 كونتريرمون على لا جي تي اكس اللي كانت تخدم بلا دي دي ار 5 ولا لا جي دي دي ار 5. جي دي دي ار 6 اي جي دي دي ار 5. لا عندنا ثاني لا تاي تاع الانترفاس ميموار اللي هي 192 بيت، كارت جرافيك افيك 192 بيت ولا بايت. دونك لا بوند باسونت نتاع لا ميموار سي 336 جيجا بايت بار سكوند، 336 جيجا بايت ولا جيجا اوكتي في الثانية. لا ديمونسيون نتاع لا كارت جرافيك كما راكم تشوفوا فيه هنايا عندنا 11.2 سنتيمتر في لا هوتور على 22.8 سنتيمتر في العرض تاعها، و بور لا لونغور يعني الخشونية تاعها تستهلك 2 سلو. في لاريير تاع لابواط تاعكم تستهلك 2 سلو، هذا ان سلو وهذا ان سلو، يعني باه نبسطوا الامور. عندنا لي سبيسيفيكاسيون تيرميك و لاليمونطاسيون تاعها، وهذا الشيء مهم بزاف. دونك لا تمبيراتور ماكسيمال نتاع كارت جرافيك هي 88 درجة مئوية، يعني 88 دوغري. إذا ديباسيت 88 دوغري ويعني تقدر درجة حرارة تقدر تشوفها بلوزيتيليتير اللي كيشوف لا تمبيراتور ولا بلوتيليتير تاعها اللي يجي معاها في السي في هنايا. اون فوا تقدر تقيس لا تمبيراتور تعرف اسكو لا كارت جرافيك تاعك يتكونسومي بلوتو راهي ديجاجي تمبيراتور كبيره. اذا فاتت 88 دوغري يعني حتى الا لحقت 70 دوغري سما راك في الريسك شويه، راه عندك ان بروبليم تاع فواديسمون تاع التهويه ولا كارت جرافيك فيها بروبليم. تحت 70 دوغري راك نورمال، خاطش في لي نورم لازم تكون 50 دوغري كي تخدم يعني او ماكسيموم حتى 60 دوغري معليش. عندنا لا كونسوماسيون نتاع الكهرباء او الطاقه. لا كارت جرافيك تكونسومي لنا 160 واط 160 واط، دونك لازم لها اون اليمونطاسيون مع اي 5 كارت مير بويسونت اكسيتيرا، لازم لك اون اليمونطاسيون نتاع 500 واط وحاجه بروفيسيونيل ماشي سلعه شناوه كولر ماستر باغ اكزومبل. تكون حاجه بيرفورمانت قلنا 500 واط او اكثر، يعني 450 يقدر يضر لك الميكرو، يقدر الميكرو تاعك يولي يطفى سورتو اذا كنت دايرو جيمنج، يقدر الميكرو يولي يمشي ومن بعد يعاود يطفى. عندنا لي كونيكتور داليمونطاسيون يعني لي بروش، هنا عندها 8 بروش حكينا عليهم قبيلاتهم هنايا. دونك نعاودو ننتقلو ثاني لشيء اخر مهم بزاف اللي هو لافيشاج. لافيشاج تقدر تعطينا اون ريزوليوشن نيميريك ماكسيمال jusqu'à 7680 x 4320 يعني بالبيكسل، يعني تعطيكم اون ريزوليوشن نيميريك اقصى حد ليها بحجم 7680 في 4320 بيكسل. عندنا ثاني لي كونيكتور دافيشاج اللي حكينا عليهم مقبل، فيها ديسبلاي بور، فيها الاتش دي ام اي، اليو اس بي تيب سي ولو ديفي ديال. تقدر تستعمل الملتي سكرين، تقدر تسيبورتي جوسكا 4 سكرين، ça veut dire 4 écrans. ملتي سكرين ça veut dire l'affichage partagé par écran، تقدر تحط قدامك 4 écrans ودير لو بارطاج تاعك. عندنا ثاني لا تكنولوجي اللي فيها
كاين الراي تريسينغ اون طون ريال، وهي لا تكنولوجي لا بلوز امبورطونت في لا كارت جرافيك الجديده تاعنا هذه. وهذه لا تكنولوجي زادوها بور لي جو و بور لو غرافيك اون جينيرال بور لي اركيتكت اكسترا. لا تكنولوجي اللي راهي جايه اون 2019، يعني اللي جا يخرجوا في 2019 لي موفي جدد تاع الانيماسيون، لا كونسيبسيون غرافيك اذا انت كنت من الجون اللي يخدم الانيماسيون او تي ريزوليوشن كاع تناسبك هذه راك غير. عندنا الانفيديا جي فورس اكسبيريونس، فيها انفيديا انسيل، فيها انفيديا هايلايت، بليزيور تكنولوجي. يعني واش كاين تكنولوجي من قبل في لا جي تي اكس، لي سيري تاع جي تي اكس كاينين وزادوا لها لا نوفيل تكنولوجي اللي هي لو راي تراسينغ اون طون ريال. هذه هي التكنولوجي المهمه بزاف في هذه لا كارت جرافيك. تقدروا تزيدوا تحوسوا في ويكيبيديا سي كوا لو راي تراسينغ، تقدروا تحوسوا في لي فوروم في بليزيور سيت هكا يعطيكم معلومات بزاف. وما تنساوش تعاودوا تولوا لو سيت اوفيسيال تاعهم يزيدوا يعطوكم معلومات اكثر على لا كارت جرافيك هذه. نعاودوا ثاني نحكوا على السعر نتاع لا كارت جرافيك في الجزائر وسعرها في الدول الأوروبية. سعرها في الدول الأوروبية والدول الأجنبية راه يدير 369 أورو، أما في الجزائر راه يدير 8 ملايين حتى فوق 8 ملايين. دونك سا سبو يلحق 8,5 مي اون جينيرال لو بري لو ميور بري يعني اللي تقدروا تحصلوا عليه ومينيموم في لي مارشي الجيريان راه 8 ملايين و350 ألف. حتى هنا خوتي نحو نهاية الفيديو تاعنا، ونعاودو نقولو ان شاء الله في نوتر فيديو نديرو فيه لانستالاسيون تاع كارت جرافيك في لونيتي تاعنا ونستاليوها لو درايفر ونتستيوها مع كلكو جو او بيان كلكو موفي اون 4K ولا 8K. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.